الخير طلاب، المحاضرة اليوم هي treatment of the cough. What is the cough؟ أول بالبداية لازم نعرف شنو هو الكف. الكف هو protective reflex mechanism which remove foreign material and excess respiratory secretion. Involuntary reflex and major defense mechanism. Disturb the patient and it is rest and sleep. الكف إذن هي شنو هي normal protective mechanism. يعني إذا دخل جسم غريب، إذا مثلا خلينا نقول صار أكو فد سكريشن داخل الريسبيراتوري سيستم، ممكن انه يشتغل الكف ك protective reflex mechanism. هو طبعا involuntary. شوفوا هنا stimulation of the mechano or chemoreceptors، اللي هي وين موجودة؟ الميكانو والكيمو ريسبتورز موجودة بالثروت، موجودة بالريسبيراتوري باسج or ستريتش ريسبتورز in the lungs. هذين الريسبتورز الموجودة بالثروت بالريسبيراتوري باسج بالهذه يصير تجي عليها مثلا خلينا نقول الفورن بودي، او يجي عليها الستيمولنت، او تجي عليها السكريشن او ما شابه ذلك. ايش راح تسوي؟ حتعطي afferent impulses to cuff centers اللي موجودة وين؟ بالمظلة. efferent impulses، راحت الامبلس صعدت للدماغ، نزلت الامبلسز parasympathetic and motor nerve to diaphragm للdiaphragm intercostal muscles and lung، تعطيها خلينا نقول impulse على مود حتى تتحرك يطلع عنها increasing contraction of the diaphragmatic abdominal and intercostal muscles. noisy expiration حيصير اللي هو ينتج عنه الكف. فهاي خلينا نقول الميكانيزم of the cough. التايبس of the cough، there are two types of the cough اللي هما الدراي cough والبرودكتيف cough. الدراي cough وعندنا البرودكتيف cough. الدراي cough اللي هو أيضا non-productive cough، هذا شنو؟ هذا it is considered no useful purpose، ما بي أي useful purpose، لكن هو مجرد إنه يصير due to خلينا نقول فد stimulant صاير زين ويسوي discomfort للبيشنت. طبعا الدراي كف اكيد كلكم مجربين انواع الكف. الدراي كف كلش تصير خلينا نقول return to discomfort to the patient. البرودكتيف كف هذا شنو؟ لا هذا it is characterized by the presence of the excessive sputum. هذا هنا لا يطلع السبيوتم، فبي فائده انه يطلع لي السكريشن او يطلع لي السبيوتم may be associated with the conditions such as chronic bronchitis and bronchitis. زين الكف أيضا ممكن إحنا طبعا كتايبس نعتبره إنه dry cough و productive cough، لكن ممكن إنه خلينا نقول clinically أو خلينا نقول ككيس تجي إما أن تجي acute cough أو chronic cough. الأكيوت كاف it means إنه lasting less than 3 أسابيع، يعني إذا 3 أسابيع استمر عند الكف هذا نعتبره أكيوت كاف. إذا more than 3 أسابيع، يعني بقى فوق 3 أسابيع، حد 3 أسابيع أنا معتبرته أكيوت كاف. إذا تأخر فوق 3 أسابيع وصار تقريبا 8 أسابيع أنا أعتبره كرونيك كاف. من causes of the cough اكو respiratory causes واكو عندنا other causes. الريسبيراتوري causes وعندنا other causes. الريسبيراتوري causes طبعا upper respiratory tract infection، allergic rhinitis، والchronic obstructive airway disease اللي تشملنا chronic bronchitis، اللي تشملنا bronchitis، اللي تشملنا bronchitis هي نفسها اصلا، البلمونري تي بي، النيمونيا، كلها هذه اي ديزيز يصير بالريسبيراتوري سيستم ينتج عنه كف. اي ديزيز. وحتى قلنا هاي الالرجيك راينايتس اللي هي تكون ديو تو مثلا خلينا نقول ستيموليشن او هيك شيء. زين other causes اللي هي عندنا مثلا الجاسترو اسوفيجيال ريفلكس، الكونجستيف هارت فيلر، ممكن ايضا نسوي لي كف ويكون كرونيك كف هنا بالكاسترو اسوفيجيال ريفلكس وبالكونجستيف هارت فيلر، ممكن ان يصير عندي كرونيك كف. very important انه due to drugs مثلا الاي سي inhibitors تسوي لي dry cough، الاميودارون and البيتا بلوكر، وعندنا السموكينج. هاي الاذر كوزز اللي يسوي لي cough. classification of the drugs used in the cough. الكلاسيفيكيشن مالت الدراجز اللي استخدمها اني بالكف تتقسم الى antitussive drugs، antitussive شوفوا antitussive drugs، والى الاكسبكتورانت. هذه main
classification. ممكن أنه يعني تتقسم another classification, another category, another groups. بس هذين المين classification إنه antitussive and expectorant. الantitussive أيضا تتقسم إلى peripherally acting, centrally acting, وعندنا peripherally and centrally acting. البريفرالي اكتنج احنا نعرف انه من نقول بريفرالي اكتنج يعني ما معناها يكون الايفكت مالتها على بالمكانات اللي هي يصير بيها الامبلس الافرنت، مو الافرنت. يعني وين الثروت؟ مو قلنا اكو افرنت امبلس تصعد عندنا بالثروت وباللانج وبالتراكيا، اكو عندنا تصير افرنت. هنا هذه راح يصير الشغل مالتها هنا by reducing الكف impulse. شوفوا تقلل الكف impulse like الفرنجيال demulcents واللوزنجز and اللايكورايز. الفرنجيال demulcents يعني هذين المرطبات او يعني شلون خلينا نقول الملطفات، وعندنا اللوزنجز هاي الحبوب مالت المص اللي هذا، واللايكورايز اللي هو العرقسوس. هذني ممكن انه اني من استخدمها شو تسوي؟ تقلل السنسيتيفيتي او السنسوري سنسيشن، تقلل السنسيشن الموجود بالثروت او بالابر ريسبيراتوري على مود حتى لا يصير الرفلكس، يعني لا تصعد الامبلس للبرين وترجع لي الاستجابه ويصير عندي الكف. السنترالي اكتنج باي شنو هنا؟ رايزنج الثريشولد اوف ذا كف. اكثرها يعني الميكانيزم اوف اكشن مالتها انه تسوي لي رايزنج للثريشولد اوف ذا كف سنترز. لايك منو عندنا؟ الاوبيويد والنون اوبيويد. الاوبيويد اللي هو الكوداين والفول كوداين very important in the treatment of the dry cough. It means انه the drug of choice in the treatment of the dry cough. زين، النيزوكابين والدكسترا ميثورفان هسه راح ناخذهن ونشوف شنو هذول. العفو. البرفرال اند السنترال اللي هو البنزونيتيت، هذا يشتغل هم يخفف الامبلس، يخفف هذه الروتيشن ويقلل السنسيشن للامبلس، وايضا يشتغل سنترالي على السنترز مالت الريسبيراتوري سيستم اللي موجوده بالميدالا. هاي المجموعة الأولى اللي هي الأنتيتوسيف. المجموعة الثانية الأكسبكتورانت. الأكسبكتورانت هن مجموعتين الأكسبكتورانت، بس اثنين هن الميكانيزم اوف اكشن مالته، او خلينا نقول المود اوف اكشن مالته انه شو تسوي؟ تزيد الفوليوم اوف ميوكس سكريشن، تزيد الفوليوم وتقلل الفيسكوسيتي. تزيد الفوليوم اوف ذا سكريشن وتقلل الفيسكوسيتي مالت منو؟ السكريشن. طبعا الاكسبكتورانت نستخدمها بالبرودكتيف كف. ليش؟ لانه تعتمد على الميوكس سكريشن. النوعيتين مالتها شنو هي؟ الميوكوليتيك والميوكوكاينetics. الميوكوليتيك هاي شو تسوي؟ reduce الفيسكوسيتي of the mucus، من قللت الفيسكوسيتي زيدت الفوليوم. ايضا هذه الميوكوكاينetics سكريشن انهانسر، السكريشن انهانسر ايضا راح تقلل الفيسكوسيتي وتزيد الفوليوم، بس كل وحده ب خلينا نقول بميكانيزم اوف اكشن معينه. زين. صوديوم اكزامبل على الميوكوكاينetics اللي هي الصوديوم اند البوتاسيوم ستريت، الجوافنسين، الجليسر يعني جوانكوليت، وعندنا الامونيوم كلورايد. زين، هسه المجموعه الاولى اللي ناخذها اللي هي البريفرالي اكتنج. البريفرالي اكتنج اللي هي الفرنجيال demulcents indirectly peripherally acting cough suppressant. They provide protective coat. شوفوا protective coat over sensory receptors on the pharynx and reduce the afferent impulses from the inflamed or irritated mucosa. They provide relief in dry cough arising from the throat. السنترالي اكتنج اللي هي قلنا اوبيويد ونان اوبيويد. الاوبيويد اللي هو الكوداين اللي هو very important in the treatment of dry cough. الكوداين اللي طبعا هو احنا ندري بانه هو an opium alkaloid semi-synthetic opioid. الكوداين سالفيت is an opioid analgesics. هاي ايضا هو يشتغل كاوبيويد analgesics، لكن احنا اكثر شيء نستخدمه نستخدمه analgesia ونستخدمه كسبرسنت of the cough.
related to the morphine. why related to the morphine؟ لأنه هو من راح يأخذ الكودائين راح يصير metabolized to the morphine، لكن ال analgesic effect مالته less than المورفين. زين، but with less potent analgesic properties. It is more selective for cough centers and it is treated as standard antitussive. It suppresses الكاف centers for 6 ساعات. الادمنستريشن مالته اورالي 10 ملغ اما مرتين او 3 مرات، باعتبار انه هو الديوريشن اوف اكشن مالته تقريبا يعني 6 ساعات، فممكن انه اني انطيه مرتين وممكن انه اني انطيه 3 مرات حسب طبعا السيفيريتي اوف ذا دراي كاف. الكودائين is selective for the M receptors, mu receptors، يشتغل على mu receptors but with a much weaker affinity than المورفين. المورفين أكثر affinity لهذا، فهذا ايش راح يخليه؟ راح يخلي ال analgesia properties of codeine have been speculated to come from its conversion to the morphine. ليش؟ لأنه هو صح يرتبط selected to mu receptors، لكن شنو؟ مو مثل المورفين. المورفين أكثر راح يرتبط بالميو receptors وراح تكون الانرجيسك إفكت مالته أكثر، لكن هنا هو وين راح يصير الانرجيسك إفكت مالته؟ من راح يدخل الجسم يصير بميتابوليزم راح يتحول إلى مورفين، فراح يصير الميتابوليزم مالته هو اللي راح يرتبط ويا الام ريسبتورز، فراح ينطينا الانرجيسك بروبرتيز، فراح تصير يعني الانرجيسك بروبرتيز مالته اقل من المورفين هو نفسه، لان المورفين هو والميتابوليزم مالته اثنين راح يكونن انرجيسك افكت. سايد افكت مالته طبعا هو بما انه هو اوبيويد فراح يسوي لنا دراوزينس، ادكشن، كونستيبيشن، overdose، حيسوي respiratory depression، convulsion، postural hypotension and tachycardia. شوفوا بالنسبة للهاي السايد افكتس مالته، طبعا الدراوزينس قلنا لأنه هو خلينا نقول اوبيويد، والادكشن and الconstipation. زين، الconstipation هذا very common side effect بالتريتمنت with codeine، بحيث انه البيشنت مرات يعني يعاني من مشكلة الconstipation after خلينا نقول اسبوعين الى 3 اسابيع انه اني انطي التريتمنت مالته ككف، يعني على مود حتى يسوي سبريشن للكف، فيعاني من مشكله الكونستيبيشن. زين، الادكشن طبعا ايضا تعتبر very important side effect الادكشن، but ايش وقت تطلع عندي for long period treatment، يعني فتره طويله، مثلا انطي فت 2 3 اشهر هيك شيء، او جرعه هوايه، يعني مثلا انطي احنا مثلا خلينا نقول قلنا الجرعه مالته انه هي 10 ملغ مرتين او 3 مرات، لا انا ايش راح انطي؟ راح انطي خلينا نقول اذا 10 ملغ مثلا 3 مرات راح يصير عندي ماكسيموم 30 ملغ باليوم. انا اذا انطيته مثلا خلينا نقول 60 او 70 او 80 ملغ لفتره طويله، مثلا شهر كامل هيك شيء، ممكن ان يصير عندي ادكشن. طبعا الاوفر دوز يسوي لي ريسبيراتوري ديبرشن. ليش؟ لانه هو اصلا راح يسوي بلوكج او انتاجونيزم شو اسمها للريسبيراتوري ريسبتورز الموجوده بالميدالا سنتر. الفولوكوداين it is structurally related to the codeine but it is slightly more potent, longer acting and better tolerated than الكوداين. It causes lesser constipation. ليش يكون better tolerated؟ لأنه less constipation و less drowsiness than الكوداين. more suited for the long term use. أقل الإفكت مالته ك drowsiness ك constipation ك addiction كلها أقل من الكوداين، فممكن أنه أنا أظل أستخدمه لفترة طويلة. orally 10 إلى 15 ملغ twice daily. الدكستروميثورفان اللي هو أول نوع من انواع اللي احنا قلنا هم اكو نوعيتين، عندنا الاوبيويد والنون اوبيويد، اللي هو يعني the most important type of the non-opioid treatment of cough او suppression of the dry cough، اللي هو منين ماخوذ هو دكسترو ايزومير of the ليفوروفينول. هذه عشبه يعني يسموها ليفوروفينول، فهو دكسترو ايزوميرز من هذه العشبه. يشتغل على ال
N مثل دي aspartate receptors. انتو هاي الريسبترز ما اعرف ماخذيها او ما ماخذيها، بس هي ريسبترز موجودة بالبرين بيها different function. من الفانكشنز مالتها انه اني اذا اسوي لها هاي الريسبترز ستيميوليشن راح يصير عندي excitatory effect بديفرنت neurological effect، يعني راح يصير عندنا. فاذا اسوي لها inhibition ممكن انه اني اقلل ال excitatory neuro stimulation. فلهذا السبب ممكن ان اعتبرها هي not inhibitory، بس ممكن اعتبرها انه اني اذا وقفت العمل مالتها او سويت لها بلوكج او سويت لها انتاجونيزم، مو بلوكج، انتاجونيزم للإفكت مالتها، ممكن انه اني تقلل لي الستيميوليشن الزايد مالت الكف. It has least addiction، ما بيها ذاك الادكشن. No analgesic action، least constipating effect on and minimal drowsiness. طبعا هي يعني مو نفس السايد افكت ولا نفس الافكت مالت الكوداين. شوفوا تختلف عن الكوداين، تختلف يعني دكستروميثورفان يختلف عن الكوداين بالريسبترز اللي يشتغل عليها. هنا هو يسوي لنا انتاجونيزم للان مثل دي اسبارتيت، ذاك لا يكون انتاجونيزم للام ريسبترز او افينيتي للميو ريسبترز. هذا يكون اقل ادكشن، اقل انالجيسيا، اقل كونستيبيشن، اقل دراوزينس. هذاك لا يكون هذه خلينا نقول السايد افكت مالته المهمه. الهاف لايف مالته 2 إلى 4 ساعات. يعني ممكن انه اني انطي البيشنت اقول له، طبعا موجود من عنده دكستروميثورفان، موجود من عنده تاب، موجود من عنده سيراب. زين، ممكن انه اني انطيها للبيشنت يعني اقول له 4 مرات باليوم ممكن ان ياخذها. Extensive metabolized، it means انه metabolized in the liver by the hepatic enzyme CYP2D6. فلهذا السبب ممكن ان يسوي لي interaction with drugs اللي يصير بها ايضا الميتابوليزم بهذا الCYP. مو ذاك الانتراكشن، بس ممكن انه يسوي لي انتراكشن طالما انه هو metabolized by the CYP enzyme. الدوز مالته 10 ملغ 3 مرات. اليوزز مالته طبعا نستخدمه بالكاف سبريسنت used for the temporary relief of cough caused by the minor throat and bronchial irritation accompanied with the flu and cold. not to treat the cough caused by the asthma, smoking and emphysema. شوفوا important هاي النقطة، إنه not to treat the cough caused by asthma, smoking and emphysema. it means إنه هو pure بالاستخدام مالت الكف سبريسنت due to مثلا خلينا نقول irritation او due to يعني allergic irritation او due to مثلا احنا يعني مثلا برونكايتس او هيك شيء او من هالقبيل. برونكايتس ممكن ان تكون هذه التهاب، يعني خلينا نقول التهاب القصبات، فهذا ايضا مو كلش مهم. ايضا عندنا اكثر شيء هو الدكستروميثورفان بالدراي كف due to مثلا allergic condition او allergic irritation او due to مثلا يعني واحد مثلا خلينا نقول تعرض الى مثلا فد مشكله، فد يعني مثلا ريحه، فد عطر، فد هيك شيء، ممكن انه اني استخدم الدكستروميثورفان. هاي نقطه، انه اني ما استخدمه لا بالاسما لا بالسموكينج لا بالانفيزيما. والنقطه الاخرى انه هو يعني قليلا ما يستخدم الون. اكو من عنده هو اكو مثل ما قلت لكم اكو شراب الوحده واكو التاب الوحدها، لكن يفضل انه يكون كومبينيشن ويا الفلو اند الكولد تابلت، يكون الايفكت مالته بيتر. ليش؟ لانه هو احنا قلنا انه هو ما يستخدم بالتريتمنت مالته الاسما او السموكينج او الانفيزيما او يعني الكرونيك اوبستراكتيف ايرواي ديزيز. فوين يفيدني بالكف اللي جايه من الفلو والكولد. يعني مرات بالفلو او الكولد ممكن انه ترافقها كف هاي ديوتو فلو او هيك شيء. فهنا هو راح يكون خلينا نقول يعني الدرج اوف تشويس بالتريتمنت مالت الكف ديوتو فلو اور كولد. زين، الادفيرس افكت مالته نوزيا، فوميتنج، دراوزينس، ديزينس، بليرد فيجن. شوفوا هنا ملاحظة أخرى أنه don't use
in the children younger than 4 سنوات. ليش؟ لأنه هو يشتغل على الان مثل دي اسباريتيت ريسبتورز، وقلت لكم هاي الريسبتورز بيها different function، يعني هي خلينا نقول هاي المسؤولة، هاي الزيادة مالتها أو الاستيميليشن مالتها مسؤول عن الباركنسون، مسؤول عن الزهايمر، مسؤول عن different diseases بالسي ان اس. لهذا السبب أنا أتجنب أنه أنطي هذا الدواء إلى التشيلدرن اللي أقل 4 سنوات. زين. بس آخر شيء البريفرالي، إحنا حكينا على البريفرالي اللي هم الأوبيويد والنون أوبيويد، وحكينا على العفو البريفرالي اللي هم ديموسنس، بعدين حكينا على السنترالي اللي الأوبيويد والنون أوبيويد. هسه نجي على البريفرالي أند السنترالي أكتنج اللي هو كان اكزامبل واحد عندنا اللي هو البنزونيتيت. البنزونيتيت هذا يشتغل it is antitussive structurally related to the local anesthetic tetracaine. زين، يعني ما معناها من اقول انه structurally الستركتشرز مالته هو مشابه للتتراكاين، فاذا الايفكت مالته ممكن انه يكون عندنا يسوي لي local anesthesia. inhibits the afferent cuff impulses to suppress the central cuff center but also inhibits the pulmonary stretch receptors, has central as well as peripheral. ممكن انه ايضا عندنا شيء يسوي لي but it is also inhibit، شوفوا هنا but it also inhibits the pulmonary stretch receptors, has centrally as well as peripherally. ممكن انه اني اذا نطيته peripherally راح يسوي لي suppression للpulmonary stretch receptors وايضا centrally. It possesses mild local anesthetic action، مثل ما قلنا انه هو structurally related to the tetracaine اللي هو local anesthesia. زين، orally ننطيه 100 الى 200 ملغ 3 مرات باليوم، drowsiness headache and nausea. هسه الاكسبكتورانت احنا قلنا هن مجموعتين من الدراجز اللي استخدمها بالكف، اللي كانت هي منو؟ اول مجموعه اللي كانت اللي هي الانتيتوسيف، وهسه الاكسبكتورانت. الاكسبكتورانت قسمناها من البدايه الى مجموعتين. الميوكوليتيك هسه اول مجموعه اكسبكتورانت. they alter الكيميكال، شوفوا شو تسوي هاي الميكانيزم اوف اكشن مالتها. they alter the chemical characteristics of the mucus to decrease its viscosity and facilitates its removal by the ciliary action or coughing. زين، شوفوا تغير الكيميكال كاركترز. هسه تشوفون الاكزامبل مالتنا انه اما تكسر الاواصر او انه مثلا شلون خلينا نقول تذوب الماده، فتغير الكيميكال كاركترستكس اوف ذا ميوكس ممبرين. اكزامبل عليها منو عندنا؟ اسيتيل سيستين very important، والكاربوكسي سيستينز، والبروموكسين هم very important اللي هو موجود عندنا البروموهكسين. الاكزامبل عليه قصدي التريد نيم مالته اللي هو السلفودين very important حقيقة. زين، في البروموهكسين هو synthetic derivatives of the adhetoda بزايكة يسموه، هذه يعني خلينا نقول عشبة موجودة، هو synthetic derivatives من عندها. increases the bronchial secretion. شلون increase the bronchial secretion؟ شوفوا depolarizes the mucopolysaccharides in the bronchial secretion. شوفوا الميكانيزم مالته يسوي لنا polymerizes the mucopolysaccharides in the bronchial secretion directly or by liberating lysosomal enzyme. It means يعني يحللها للميوكوبوليساكرايدز اللي موجود بالسبيوتم او بالميوكس سكريشن، اللي هو السبيوتم اللي احنا موجود عندنا. فايش حيصير؟ فالفايبرز هنا اوف ذا سبيوتم بريكس داون، راح تتكسر. شوفوا شلون تداخل ويا الكيميكال كاركترز مالتها وحطمها بحيث ما صارت يعني خلينا نقول سبيوتم بحيث يخنق. which makes the fulgum اللي هو يعني نقصد السبيوتم thinner and less viscous. شوفوا هذا مالته احنا قلنا الميكانيزم مالته انه تقلل الفيسكوسيتي، وزيدت الفوليوم، زاد الفوليوم مالته، هو يعني زاد لانه تكسر فزاد الفوليوم مالته، بس شنو قلل الفيسكوسيتي فصار more thinner، فايزي على السيليا انه transported the sputum out of the lung. So increase the volume، شوفوا،
and decrease the viscosity of the sputum. زين. الامبروكسول هذا ايضا هو ميتابولايت اوف ذا برومهكسين. ميكانيزم اوف اكشن مالته تكون ايضا مثل البرومهكسين more useful in the mucus plug. الاسيتيل سيستين ايضا نفس الشيء اللي هو احنا قلنا ذني ميوكوليتيك، بس هنا شوفوا شو يسوي الاسيتيل سيستين العفو. They decrease the viscosity of the mucus by شنو هنا؟ splitting the disulfide bound اللي موجودة بالميوكوبروتينز. هذا هنا لا، هذا هنا ايش راح يسوي؟ راح يسوي splitting للدايسلفايد bounds الموجودة بالميوكوبروتينز. زين. الاكشن facilitated by the alkaline pH. إذا هو نفس الفكرة، يقلل الفيسكوسيتي ويزيد الفوليوم، بس بطريقة ميكانيزم تختلف عن الميكانيزم مالت البروموهكسين. زين. نيبيولايز 3 إلى 5 ملي of the 20% solution، نحطها ب 20% solution. زين. نسويها نيبيولايزر، موجود من عنده نيبيولايزر. الأونست أوف أكشن مالته كويك يوز فور دي 2 إلى 8 ساعات. عدة يوزز مختلفة. هذا حقيقة الأسيتيل سيستين مو بس يستخدم ك treatment of the cough. عنده نستخدمه بالcystic fibrosis to decrease the viscosity of the sputum, chronic bronchitis والtreatment of the شوفوا هنا هذه التريتمنت، هذه الcystic fibrosis والchronic bronchitis هذه لها علاقة بالcough due to respiratory problem. بس شوفوا هنا التريتمنت of the paracetamol poisoning. حقيقة هنا هذا واحد من الاستخدامات مالته اللي المهمة، يعني يستخدم بالتريتمنت of the paracetamol poisoning. Unlabeled use هنا أيضا استخدام آخر in the treatment of the dry eye. أكو من عنده قطرات موجودة نستخدمها بالdry eye. الكيتوكونجكتيفايتس as 5% acetylcysteine with the hypermolose. زين. فإذا شوفوا هاي الاستخدامات مالته أكو عنده استخدامين بالإضافة إلى استخدامه كإكسبكتورنت. الادفيرس افكت مالته نوزيا vomiting bronchospasm in the bronchial asthma. it means شنو؟ من هنا أنا أقول in the bronchial asthma it means إنه ما استخدمه بالأسمى. صح أنا استخدمه كإكسبكتورنت بس ما استخدمه بالأسمى. هسه الميوكوكاينيتيك اكسبكتورنت هذا النوع الثاني من الاكسبكتورنت. هذه شو تسوي؟ These expectorants stimulate the flow of respiratory tract secretion by stimulating the bronchial secretory cells. هنا أيضا هي نفس الفكرة، أنه تزيد الفوليوم وتقلل الفيسكوسيتي، بس بطريقة شنو؟ بطريقة أنه تسوي لنا stimulating البرونكيال secretory cells to increase the volume and ciliary movement to facilitate their removal. example الأمونيوم كلورايد، الصوديوم and البوتاسيوم citrate والجوافنسين. صوديوم and البوتاسيوم citrate هذه after absorption citrates هنا شوفوا get converted to the bicarbonate in vivo بالداخل، يعني من واحد يشربه راح يتحول إلى bicarbonate and the mucus becomes less viscous in the alkaline pH. شوفوا هاي الفكرة مالته إنه مجرد إنه يتحول إلى bicarbonate راح تصير الالكالاين ميديا فالسبيوتم او الميوكس راح يصير less viscous. زين. الامونيوم كلورايد هنا شوفوا الفكره مالت الامونيوم كلورايد it is gastric irritation هنا راح يسوي which reflexy هو راح يسوي gastric irritation ورفلكس راح يصير to enhance the bronchial secretion. هذا الرفلكس يعني عن طريق الرفلكس راح يزيد عندي البرونكيال secretion. الجوافنسين are obtained from the Kirosotov wood but nowadays are prepared synthetically. هو هذه همين أيضا عشبة، هذا الكيروستو وود عشبة، لكن هسه حاليا يعني نطلع من عشبة، لكن حاليا هو دا يصنع هسه بالمصانع synthetically prepared synthetically. هنا شنو الأكشن مالته؟ These safe expectorant which proved efficacy. الجوافنسين less irritating derivatives of the glycol. After absorption ايش راح يسوي؟ secreted into bronchial glands, increased airway secretion and the mucociliary activity. هو انه من راح يصير absorption
يأثر على البرونكيال سكريشن، راح يسوي لي الانكريزد السيل سكريشن، وراح يحرك من راح يزداد السيل سكريشن راح يزداد السيلياري اكتيفيتي. اورالي النقطة 100 إلى 200 ملغ. الادفيرس افكت ما تشوفوا انه عنده ريسك اوف فورميشن اوف ذا رينال ستون، بس ايش وقت هذه بالprolonged used can be reduced by the good hydration. السايد افكت الثاني mild dry mouth or chapped lips may occur as adverse effect. So drinking of water is recommended in each dose. It means انه اني من انطي البيشنت دراج، طبعا الجوافنسين او الجوايكول ما يجي يعني الون، دائما يجي كومبينيشن ويا الدراجز اوف ذا فلو اور فلو اند كولد. زين، فاني من انطي البيشنت مثلا شراب او تاب بيها جوافنسين، راح اتوقع انه هذا البيشنت راح يصير عنده فد مايلد دراي ماوث او هيك شيء، انصحه انه يشرب ميه هوايه. هاي وحده. اثنين، اني اذا استخدمته فتره طويله هم اتوقع انه يصير عنده ستونز، فورميشن اوف ذا ستونز، فايضا انصحه انه يشرب ميه هوايه. هسه الانتي هيستامين هذه من المجموعه، يعني شوفوا احنا من قسمنا الدراجز يوزد ان ذا كاف، قلنا الانتي توسيف والاكسبكتورانت وايضا الانتي هيستامين، بس احنا ما حطيناها ضمن المجموعه الانتي هيستامين لان هي مجموعه لوحدها، لكن استفاد منها جدا بالكاف. وممكن اكو بعض التقسيمات، بعض يعني الكلاسيفيكيشن يعتبر الانتي هيستامين هي انتي توسيف، وقسم يعتبرها انه هي انتي كاف، وقسم يعتبرها مجموعه الون يعني الانتي هيستامين. على العموم هي خلينا نقول يعني احنا ما درجناها ضمن المجاميع ككل، بس لازم نحكي عنها ضمن الدراجز اللي استخدمها بالتريتمنت اوف ذا كاف، لان very important بالتريتمنت اوف ذا كاف. added to antitussive، شوفوا يعني اكو قسم من التقسيمات تعتبرها antitussive or expectorant formulation relief in cough due to sedative and anticholinergic action. الاكشن مالته للانتي هيستامين يكون sedative and anticholinergic action، يعني هو لانه يعني يسد الهيستامينز ريسبتورز، فراح يصير عندي sedation وراح يصير عندي anticholinergic effect، وبذلك راح تقل عندي الاريتيشن مالت الكاف، لان هو الهيستامين اصلا من ينفرز راح يسوي لي irritation بالريسبيراتوري سيستم، وراح يسوي عندي كاف. لاك سيلكتيفلي فور ذا كاف سنترز، ما يشتغل على الكاف سنترز، زين مو كلش هالقد على الكاف سنتر. نو expectorant action decreases secretion because انه anticholinergic effect. وعندنا suitable for the allergic cough، very important انه suitable for the allergic cough but not for the asthma، ما نستخدمه بالاسما. why ما نستخدمه بالاسما؟ example الكلورفينيرامين والدايفينيهايدرامين والبروميثازين. زين، others هاي خلينا نقول يعني مو مثلا يعني نقول فد يعني دراجز او هيك شيء، بس others يعني mechanisms او others methods to decrease الكاف، مثلا drinking warm water، inhaling warm moist air or menthol vapors، يعني هاي الشيء يسموهن الأبخرة يعني اللي يسووها تكون بيها المنثول. حقيقة بعض الأحيان أيضا المنثول نضيفه بالسيرابس مالت الكف، لأنه له إفكت إنه يعني خلينا نقول ملطف أو مهدئ أو مخدر. using surfactant مثلا proteolytic enzymes such as مثلا الكيموتريبسين or التريبسين are also used for their hydrating and mucolytic action. هاي خلينا نقول other methods. هنا عندي الرول of hydration in the cough والرول of the steam inhalation. الرول of hydration in the cough شنو هو؟ عندنا dehydration increases the viscosity of secretion، adequate fluid decreases the viscosity، so highly effective. يعني ما معناها أن البيشنت اللي عنده كف أنصح دائما أنه يشرب مية هواية حتى يصير hydration عنده، حتى يقلل الفيسكوسيتي. الرول of steam inhalation useful for the liquefaction of the tenacious sputum. هذا أيضا يسوي لي فد liquefaction للtenacious sputum.
finally اللي هو السمري، انه قلنا الكاف هو protective reflex. هاي يعني خلينا نقول اخر شيء بالمحاضره، انه انا شو استفادت من هاي المحاضره، انه الكاف هو protective mechanism، يكون involuntary reflex. ممكن انه اني اكو له different underlying causes اللي قلنا هي اكو respiratory واكو non respiratory. والclassification مالت الانتي كاف او الدراجز يوز ان ذا كاف اللي هي انتي توسيف، وعندنا الاكسبكتورنت اند الانتي هيستامين ممكن ايضا ان نستخدمها، and other measurements ممكن انه استخدمها بالتريتمنت اوف ذا كاف. اوكي، شكرا جزيلا.